لي بوكل تري شيك الناس. هانتوما انا غادي نقرب لكم، شوفوا معايا طوال شي حاجه اللي زوينه بزاف. دونك هانتوما فيهم غير هاد الحجرات اللي بالفيغ هما اللي كاينين. دونك هانتوما كيجيو فنين بزاف، وكيبقاو لكم هاد لي بوكل افيك لا باغ واحده. دونك فوالا لي بوكل افيك لا باغ اي لو براسلي فالونسومبل كامل داير 31500 درهم، هي 31500 درهم او بيان 3150 اورو اللي هي 300 و 100. دونك فوالا 3150 اورو اللي هي 31500 درهم. دونك فوالا 3150 اورو 3150 اورو اللي هي فوالا 3 مليون و 30 الف ريال 3000. دونك فوالا 31500 درهم او بيان 31500 درهم هي 3150 اورو. الله يبارك فيك حبيبتي، ميرسي بوكو، منوره بوجودكم، ميرسي. دونك فوالا اهلا زين، مبارك عواشرك، الله يبارك فيك ناديه ازار، ميرسي. فين جا هادشي؟ وسام اخويا حنا المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حنا الجزيره قصرو في مدينه فاس، كنديروا لا ليفريزون بارتو او باروك، يعني فين ما كنتو في المغرب كتوصلكم لا كوموند حتى لدار عندكم بلا ما كتحتاجوا تخلصوا لا ليفريزون، حنا كنتكلفوا لكم بكلشي. دونك فوالا باردون. دونك من مدينه في مدينه فاس. عافاك اختي، انا بغيت غير شي سنسله سامبل وقت عافاك كلي ديال الثمن. مالك هشام حبيبتي، سي كاينين سنسلات دايرين غير 800 درهم، كاين من 800 درهم وانتيا طالعه. دونك من 800 درهم الفوق كاين 800 درهم 900 درهم 1000 1000 وكثر. بون فوالا من 800 درهم وانتي طالعه. دونك هانتوما اي سون مانيفيك سوسونيت، ربي يخليك حبيبتي اللي يعطيك. شحال الثمن ديال البراسليات 20 كليف من صغير كبير؟ عافاك، مبروك عواشركم، الله يبارك فيك. هاجر حبيبتي، سلام اختي صافا، بغيت نشوف كورميت، مرحبا. دونك شوفوا معايا البنات لي براسلي اللي لابسه لكم هنا. دونك عندنا 3 ديال البراسليات هاد الوالا. دونك هانتوما بثلاثه بيهم كيبقاو لكم 13200 درهم، هي 13200 درهم او بيان 1320 اورو اللي هي 1320 اورو اللي هي 13000 فوالا و200 درهم اللي هي 13200 درهم و بيان 1320 اورو. سليت لا ديال ديك البرا. هانتوما شوفوا معايا كتجي تري شيك في اللبسه، فنان البنات. هانتوما فوالا القياس ديالها صغير يعني ماشي الكبار. دونك هانتوما بيان ستوندار. دونك بالنسبه لهاد لي 3 براسلي دايرين 1,64,000 ريال، هي 13200 درهم بيان 1320 اورو 1320 اورو اللي هي 13200 درهم. هادو بثلاثه بيهم كيبقاو لكم 13200 درهم هي 1320 اورو. دونك فوالا 13200 درهم بيان 1320 اورو بالنسبه لهادو بثلاثه بيهم. بيان سور عندنا هاد لو براسلي كيمشي مع لونسومبل ديالو، فيه لو براسلي لا باغ لي بوكل اي لو كوليي، فالونسومبل كامل كيبقى لكم 31500 درهم هي 3 مليون و 30 الف ريال. اي بيان سور كاين هذا ديال الفيس. انتم شوفوا معايا كيبقى لكم. دونك شوفوا معايا براسلي ديال الفيس، لا كولور ديالو غزاله بزاف، الخدمه ديالو اوسي عريض شويه وصحيح. اي كيبقى لكم هاد لو براسلي ب 4500 درهم 4500 درهم اللي هي 90 الف ريال، 4500 درهم بيان 450 اورو 450 اورو اللي هي 4500 درهم. بيان سور كاين البراسلي 20 كليف كيبقى لكم ب 5700 درهم اللي هي 5700 درهم بيان 560 يورو 570 اورو اللي هي 5700 درهم 114 الف ريال بالنسبه لهاد لو براسلي 20 كليف. دونك اللي لابسه لكم هنا اي فوالا كيبقى لكم كيف قلت 5700 درهم. بيان سور كاين البراسلي كلو هو هذا اللي لابسه لكم هنا. دونك هانتوما شوفوا معايا عريض وثقيل ديال الكلو صحيح، وكيبقى لكم ب 5000 درهم هي 5000 درهم بيان 500 اورو اللي هي 5000 درهم 5000 درهم بيان 500 اورو 100 الف ريال بالنسبه لو براسلي 20 كليف. سلام اختي صافا، بغيت نشوف غورميت 5700. قولي لها الكبير، عاد الكبير الكبير داير 9800 درهم، ما لابساش ليكم هنا مي راه كاين داير 9800 درهم بيان 980 يورو اللي هي 980 اورو اللي هي 196 الف ريال. سلمى جيرو حبيبتي كيف قلت هذا اللي لابسه ليكم هنا داير 5700 درهم والكبير ديالو داير 9800 درهم. دونك فوالا انا نوريه لك سلمى، هانتي شوفي
هذا ديال 9800 درهم 196 الف ريال. 9800 درهم بيان 980 يورو اللي هي 980 اورو. 9800 درهم اللي هي 196 الف ريال. 9800 درهم بيان 980 يورو اللي هي 980 اورو. هانتي سي ستوندار، حيت هانتي شوفي معايا القياس ديالو ما كبيرش بزاف وما صغيرش، حيت انا يدي راكم عارفين هي غدا وهي كتعمر، رقيقه من هنا وهي غدا وهي كتعمر. دونك مادام جاني هنا تقدر يجي زعما اللي يدها شويه عامره يجيها هنا، يجيها هو هذاك، كما اللي يديها قد يديها راه غيجيها بحال هاد الشكل. دونك يعني راه غيجي لكاع القياسات. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد لو براسلي فيس كيبقى لكم 4500 درهم هي 450 اورو 90 الف ريال. دبليج بثلاثه شحال اخيتي حنا العسري حبيبتي بثلاثه بيهم هادو ديال ديك البرا كيبقاو لكم 13200 درهم اللي هي باليود 64 الف ريال. 13200 درهم و بيان 1320 اورو 1320 اورو اللي هي مليون 64 الف ريال. سلام حبيبه واش مبروكه الكوميت شحال دايرين. مرحبا حبيبتي زينب الله يبارك فيك دايوغ. دونك هانتوما شوفوا معايا كاينه هاد لا غورميت اللي لابسه لكم هنايا ديال الجاكوار كتبقى لكم فوالا ب 1100 درهم هي 22000 ريال 100 درهم و بيان 100 يورو 110 اورو. بالنسبه لهاد لا غورميت هي 1100 درهم. كاينه هادي هنايا شوفوا معايا ديال خريشات كتبقى لكم 1900 درهم اللي هي 1900 درهم بيان 180 يورو اللي هي 190 اورو اللي هي 38 الف ريال 1900 درهم بيان 180 يورو. وكاينه اللي فيها هاد لي 3 تريونغل هنا كتبقى لكم هاد لا غورميت دونك فوالا ب 4900 درهم اللي هي 98 الف ريال 4900 درهم ou bien 480 يورو اللي هي 490 اورو اللي هي 4900 درهم. دونك فوالا 4900 dirhams bien 480 euros. WhatsApp parti حبيبتي راه لو نيميرو التليفون اي بي في الكومونتير صيفط لينا ميساج و كنجاوب عليك على لي كيسيون لي ميساج اي لي زابيل اوسي. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا غورميت كما كتشوفوا معايا دايره 4900 درهم هي 490 اورو. كما كاينه هادي اوسي ديال الحصيره كتبقى لكم فوالا دونك هانتوما 3400 درهم هي 3400 درهم ou bien 340 اورو اللي 340 اورو. غادي نرومبلاسي هادي بهادي نفرقهم. دونك
اي كاينه هذه البنات اللي فيها هنايا الكورميت وهي على شكل سنيسله، هذه كتبقى لكم فوالا 3000 بلوتو 3300 درهم، هي 66000 ريال. باردون ها نتوما دونك عندنا هذه اللي لابسه لكم هنا دايره 3400 درهم، هي 160000 ريال، 3400 درهم. ميرسي حبيبتي افيك بليزير. دونك فوالا في حياتي امل حبيبتي، هاد البراسلي اللي لابسه لكم هنايا في الخضر كيبقى كيمشي لكم نورمالمون مع لا باغ لو براسلي اي لي بوكل او لو كولي. دونك هذا اونصومبل ديال 3,030,000 ريال. سينون بغيتي براسلي فيه الفيغ راه كاين موجود، الا بغيتي حتى بحال هذا نيشان نخدموه ليك. دونك ها نتوما فالونسومبل كامل كيبقى ب 3,030,000 ريال. خير فاطمه حبيبتي، فاطمه خير دير دابا الغرام 400 درهم جديد و 370 درهم القديم، 7400 القديم. دونك ها نتوما سعاد عدنان حبيبتي لاباك مارياج اللي لابسه لكم هنا داير 2100 درهم، 42,000 ريال، 2100 درهم ou bien 200 يورو، 210 اورو اللي هي 2100 درهم، 2100 درهم ou bien 200 يورو. دونك ها نتوما 2100 درهم هي 2100 درهم ou bien 200 يورو، 210 اورو. فوالا 2100 درهم بالنسبه لاباك دو مارياج كيجي تري شيك في البيسه، غزال بزاف وكيبقى لكم ب 2100 درهم، 42,000 ريال اللي هي 2100 درهم ou bien 200 يورو، 210 اورو اللي هي 42,000 ريال. دونك بالنسبه لي غورميت نكمل لكم، كاينه هاد لا غورميت ها نتوما كتبقى لكم 3300 درهم هي 66,000 ريال، 3300 درهم ou bien 330 اورو. كاينه هادي دايره 4200 درهم هي 84,000 ريال، 4200 درهم. وبالنسبه لهاد لا غورميت اللي كاينه هنا نتوما شوفوا معايا لا ديرنيير غورميت كتبقى لكم 3300 درهم هي 66,000 ريال، 3300 درهم ou bien 330 اورو اللي هي 66,000 ريال، 3300 درهم، 3300 درهم ou bien 330 اورو اللي هي 66,000 ريال. بالنسبه لهاد لا غورميت الخريشات ديالها كبار كما كتشوفوا معايا وكتبقى لكم 66,000 ريال هي 3300 درهم ou bien 330 اورو، 3300 درهم، 66,000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو براسلي بلوتو هادو اللي لابسه لكم هنا بثلاثه ديال ديك البرا كما كتشوفوا معايا كيبقاو لكم بثلاثه 13,200 درهم، 13,200 درهم بيان 1320 اورو، 1320 اورو اللي هي 1,064,000 ريال. بالنسبه لباك د مارياج كيف قلت 2100 درهم هي 42,000 ريال، 2100 درهم بيان 200 يورو، 210 اورو اللي هي 42,000 ريال. ها نتوما كيجي غزال بزاف في البيسه، 2100 درهم بيان 200 يورو. دونك عفاكم البنات نيزيتي با بارطاجي لو لايف او ماكسيموم كو سوا في لي مور ديالكم افيك فوز امي اي سورتو في لي جروب او بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك او لي جادور باش هكذا دغيا اللايف كيتبارطاجا وكيطلع. دونك فوالا عفاكم ما تنساوش ديروا تبارطاجيو لو لايف باش هكذا دغيا اللايف كيتبارطاجا. دونك بالنسبه لي باك شوفوا معايا كاين هاد لا باك جاكوار اللي لابسه لكم هنا فيه لي دوبل تيت، واحد منبت وواحد سامبل اي كيبقى لكم ب 2300 درهم هي 46,000 ريال، 2300 درهم ou bien 230 اورو، 230 اورو اللي هي 46,000 ريال، 2300 درهم ou bien 230 اورو، 230 اورو اللي هي 46,000 ريال. بالنسبه لهاد لا باك هانتوما دونك كما كتشوفوا معايا كيبقى لكم 2300 درهم، 46,000 ريال هي 2300 درهم. وكاين هذا هنايا ديال الفنيته ديال 3500 درهم هي 70,000 ريال، 3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 70,000 ريال واللي هي 3500 درهم، 3500 درهم بيان 350 اورو كيجي غزال بزاف في البيسه وحتى ثمنه جد مناسب وكيبقى لكم 3500 درهم بيان 350 اورو. فوالا شوفوا معايا صحيح البنات وثقيل فريمون غزال. عندنا اوسي هاد لا باغ مامان جات نوا ميرسي بور لا فلور. دونك فوالا ديال المارياج كيف قلت ديال 2100 درهم هي 42,000 ريال. فوالا دونك كاين براسلي اخر ديال الكلو شوفوا معايا البنات منبت شويه من هنا اي كيبقى لكم هذا ب 5000 درهم هي 5000 درهم واللي هي 100,000 ريال.
5000 dirhams ou bien 500 euros. سهام ابي صافا الحمد لله. لا اختك حبيبتي جيسبر كو انتي تكوني بخير وعلى خير. دونك هانتوما هاد لو براسلي كيبقى لكم 5000 درهم هي 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. 500 اورو بيان 5000 درهم. دونك هانتوما 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. 5000 درهم ou bien 500 euros 500 euros اللي هي 100000 ريال كلو. فوالا باردون. حسن يرد تحياتي ليك حبيبتي لا اختك الله يبارك فيك ميرسي بوكو. اوسي كاين هاد لو براسلي شانيل هانتوما شوفوا معايا عندنا فيه هنايا كما كتشوفوا معايا لو سين شانيل بالبرونز. دونك فوالا كيبقى لكم 5800 درهم هي 5800 درهم بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو اللي هي 5800 درهم. 5800 درهم بيان 580 اورو 5800 درهم اللي هي 116000 ريال بالنسبه لهاد لو براسلي ديال شانيل. كما كتشوفوا معايا فيه لو سين شانيل بالبرونز. هنايا بيان سور مخدوم بالذهب الصفر فوالا وهنايا منبت بكالك بيير. اي كيبقى لكم ب 5800 درهم بيان 580 اورو.